مرحبا شباب. مشكلة الطحالب وكيفية التخلص منها. على الرغم من الطحالب لها فوائد كثيرة اللي هي تعتبر غذاء طبيعي للأسماك ودليل على صحة المياه، إلا أنها في بعض الأحيان تكون مزعجة، وذلك لأنها تقوم بتغيير لون المياه من اللون الشفاف إلى اللون الأخضر، باعتبارها حيوانات تعتمد على مادة اليخفور في صنع غذائها. على العموم تتكون الطحالب بسبب تشغيل الإنارة لفترات طويلة. وإن بالنسبة لي راح أقوم أني بمسح زجاج الحوض من الداخل، يعني هذا بس نموذج، وراح أخفض مستوى الماء لغاية هذا الحد، يعني تقريبا 90%. راح أخفض مستوى المياه، والإنارة لمدة أسبوع ما راح أشغلها. وقبل ما أرجع أشغل الإنارة راح أستبدل المياه مرة ثانية إلى أن أتخلص من الطحالب. قلت لكم مثل ما قلت لكم الطحالب على الرغم من أنها مفيدة للأسماك ودليل على صحة المياه، إلا أن منظرها غير محبب. إلا أن منظرها غير محبب. هي ما بها مضار، بالعكس بها فوائد، ولكن منظرها غير جميل. فإحنا نقوم بهذه العملية، عملية التنظيف، ونخرج كل الأدوات حتى الفلاتر نغسلها، يعني كل ما موجود بالحوض ينغسل فقط بالماء، لا حاجة إلى استخدام مواد كيميائية. أي مادة كيميائية فهي إلها مضار على الرغم من إنها فوائد سريعة، ولكن إلها سلبيات. أنا ما أستخدم أي مواد كيميائية، وإنما فقط أستخدم المواد الطبيعية اللي هي فقط مسح وعدم تشغيل الإنارة. من غادي راح أقلل الإنارة يعني ساعتين باليوم. أني مع الأسف يعني لمدة شهر أشغل الإنارة حوالي 15 ساعة باليوم، بسبب أني يعني يعجبني أتفرج على الأسماك. سبب هذا تكون الطحالب. الآن راح أقوم بسحب المياه واستبدالها بمياه جديدة. قبل ما استبدلها راح أبدي أمسح زجاج وكافة الأغراض اللي بالحوض. راح أشوفكم شلون بالنهاية راح تصبح المياه نظيفة. بعد ما قمت بسحب نصف المياه، الآن راح أبدي أمسح زجاج الحوض بهذه الطريقة. غسلت هسه حتى مكان الفلتر والأسماك هن بنص الحوض. هاي أنا طريقتي الآمنة أنا أعتبرها، إنه الأسماك أبد ما أطلعها برا الحوض. هذه بطريقتي بتبديل المياه، إنه أبقي الأسماك داخل الحوض على مدة تصير عندهم صدمة تبادل درجات حرارة المياه، وتصير بهم صدمة وقد يعرضهم للخطر. هسه نمسح الزجاج بقطعة كنينس نظيفة مثل ما تلاحظون. دا امسحها والاسماك هذا المستوى المياه البقاء. ما انصح اذا ما عندكم مياه راكدة، ما انصح ببقاء هذا المنسوب الناصي كلش، وانما شوية اعلى، لان قد يعرض حياة الاسماك للخطر. هذا المياه مستوى المياه كلش ناصي، فاحذروا الا تكون عندكم مياه راكدة. يلا تقدرون تنصون هذا القدر المستوى عند التبديل. قمت بإرجاع الفلاتر بعد غسلها جيدا بالمي وتنظيفها، رجعتها. هسه راح أبدي أضيف مياه جديدة للحوض.
أنا أحتفظ بالمياه الراكدة بهذه القوارير. بما أنه الجو بارد فراح أضيف مياه حارة بالسطل قبل ما أضيف هذه المياه، لأن هذه المياه كلش باردة خطرة على حياة الأسماك. راح أضيف بقارورة أخرى مياه دافئة مع هذه المياه الباردة لكي أعادل درجة حرارة 22 درجة مئوية للمحافظة على حياة الأسماك. ناخذ مياه ساخنة نحطها في سطل ونضيف وياها مياه باردة. بهذا السطل مياه حارة راح أضيف وياها مياه باردة لكي يعادل درجة حرارة 22 للمحافظة على حياة الأسماك. الآن اكتملت عملية استبدال المياه وترسل الحوض بالمياه الجديدة. أصبحت حال هذا المياه بهاي الطريقة. الآن لا تقلقون، عندنا غواش شوية بالمي، راح انتظر ساعتين أو أكثر، راح يرجع المي يصفى مرة ثانية. إذا ما صفى عندكم المي أبد، ما يصفى عندكم، مشكلة إنه المياه ما تصير عندكم نقية. هذا بسبب إما الفلتر ضعيف أو الاسفنج الفوق قليل. فزيدوا حجم الاسفنج، كمية الاسفنج الموضوعة بالفلتر، أو زيادة حجم الفلتر أصلا. يعني هذا حاط واتر بوم بسيط، يعني عملية فلترة بسيطة ولكنها فعالة. هذا كل اللي حبيت أصور لكم إياه، وإن شاء الله يعجبكم الفيديو، وتحياتي لكم. هذا الضوء العفو أنا مشغله فقط للتصوير، راح أطفيه لمدة أسبوع وأبدل خلال هذا الأسبوع المياه مرة أخرى. والحمد لله الأسماك صحتهم زينة. هاي الأورندا الحلوة تسلم عليكم.